السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع شركة الهاشم للتسويق العقاري بشاطئ النخل العجمي الكيلو 21. إن شاء الله بنقدم لحضراتكم عرض اليوم شقة بالدور الثالث علوي، أسانسير 10 عمارة من البحر مباشرة. بسم الله. واجهة العمارة على شارع رئيسي. مدخل العمارة حارس خاص. مدخل ممتاز جدا، عمارة ممتازة. أول شارع من الرئيسي مباشرة، وعاشر نمرة من البحر. أسانسير بالدور الثالث علوي. الدور على 3 شقق، شقة الجار. عداد الكهرباء خاص بالشقة. بسم الله نتفرج على العرض. مدخل الشقة، ريسبشن كبير، تشطيب راقي جدا، تشطيب جبسن بورد. شقة تصلح للمسكن والمصيف بجوار البحر مباشرة وجوار الشارع الرئيسي. موقع ممتاز جدا، موقع استثمار، تشطيب جبسن بورد. ما شاء الله. ندخل البلكونة، بلكونة كبيرة. رؤية البحر من البلكونة رؤية ممتازة جدا. 10 نمرة من البحر على شارع رئيسي. الريسبشن من زاوية تانية، ريسبشن كبير، تشطيب راقي جدا. ما شاء الله، ربنا يبارك لصاحب النصيب. شقة ممتازة، موقع ممتاز سكني. مطبخ أمريكي. مطبخ كبير ما شاء الله. الشقة مسجلة بجمعية قوات مسلحة، عداد مياه وعداد كهرباء. حصة في الأرض، أسانسير على بعد خطوات من البحر مباشرة. طرق توزيع للغرف. مساحة الشقة 120 متر. غرفة نوم، تشطيب الكترولوكس. غرفة نوم تانية. حمام كبير سوبر لوكس. إليكم التفاصيل بالكامل. شقة بالدور الثالث علوي، أسانسير 10 عمارة من البحر مباشرة، وأول شارع من الرئيسي. تصلح لجميع الأغراض، مسكن ومصيف واستثمار. مساحة الشقة 120 متر، عداد نوع عداد كهرباء خاص. سعر الشقة 365 ألف كاش، والسعر قابل للتفاوض. رجاء الاشتراك في القناة ليصلك كل ما هو جديد. شركة الهاشم للتسويق العقاري بشاطئ النخل العجمي الكيلو 21.